ليه نشتري كاتشب لما ممكن نعمله في البيت؟ الطعم منافس لاكبر الشركات، والكميه 5 اضعاف بسعر ازازه. بس ما تنسوش اللايك والشير والكومنت، ولو ما اشتركتوش احب افكركم. بعد بسم الله هنبدا نجهز. معانا كيلو من الطماطم، هنبدا نروقها ونقطعها وبيها على الخلاط. هنزود كوبايه ميه ونضرب الطماطم وننعمها تمام. ونصفيها بمصفى سلك ضيق عشان نرفع منها اي بذر والقشر بتاعها وناخد منها النعومه المطلوبه. ومن غير اي زيوت هننزل بيها على النار، وكل شغلنا على نار متوسطه. واول ما تقلب معانا نبدا نضيف التوابل. معانا 3 ورقات من اللوري او ورق الغار، على قطعه قرفه بحجم عقله الصباع، عليهم ب3 قرون قرنفل بالعدد، و3 معالق كبار صلصه، ونديهم تقليبه تمام. ونرجع نكمل. هنضيف معلقه كبيره من البابريكا، على معلقه صغيره فلفل اسود، ومعلقه كبيره توم باودر، على معلقه كبيره بصل باودر، عليهم بمعلقه صغيره ملح، وننزل بكوبايه من السكر، وممكن نستبدلها بكوبايه من عسل الجلوكوز او عسل الذره، والنتيجه واحده. 5 دقايق وهنضيف كوبايه من الخل تكون جودته عاليه. نكون محضرين كوبايه ميه وعليها بمعلقتين كبار نشا. ندوبها تمام وننزل بيها على مراحل مع التقليب المستمر علشان النشا ما يكتلش مننا، ونسيبها 5 دقايق كمان. واحب اكد كل شغلنا على نار متوسطه. وقبل الرفع من على النار ب3 دقايق هنضيف 3 معالق كبار من الزيت علشان يدينا اللمعه بتاعه الكاتشب. واول ما نوصل للقوام ده هنرفعها من على النار، وكل ما يبرد هيتقل معانا اكتر. وبس كده، ونقدر نحتفظ بيه في التلاجة لمدة 15 يوم. ولو عايزين نحتفظ بيه لمدة أطول يبقى نضيف نص معلقة صغيرة من ملح الليمون كمادة حافظة. وبألف هنا عليكم. ولو لسه مكملين معايا يبقى شكرا كتير ليكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت، ولو ما اشتركتوش أحب أفكركم. سلام.